السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم في قناة مات ليبر. في هاد الحصة غادي نصحو ليكزارسيس نيميرو 4 من لا سيري ديال لو كور لونسومبل ان اي نوسيون داريتميتيك، ونبداو على بركة الله. On a deux nombres A égale 6120 et B égale 1890. La première question, décomposer A et B, on produit des facteurs premiers. يعني نحول هاد A إلى جداء عوامل أولية A et B. الطريقة ديجا شفناها. أول حاجة غادي ندير كناخد هاد العدد كنبقى نقسمو على لي نومبر برومي ولكن بالترتيب الأصغر، إذا كنشوف واش العدد قابل للقسمة على جوج، كنقسم على العدد 2. إذا حيت أنا كنعرف أن جوج هو واحد النومبر برومي، عدد أولي. إذا كنقسم 6120 غنقسم على جوج غتعطيني 3060. غنشوف 3060 واش قابلة للقسمة على جوج، بطبيعة الحال هي قابلة للقسمة على جوج، غادي تعطيني 1530. نفس الشيء هاد العدد باقي كيقبل القسمة على جوج، غنقسمو على جوج غنلقى 763. ولكن إلا رديت البال أن هاد العدد غير قابل للقسمة على جوج، إذا جوج كنحيدها كنتقل العدد الأولي اللي تابع جوج اللي هو 3. كنشوف واش هاد العدد قابل للقسمة على 3. نعم، كنقسمو على 3 كنلقى 255. نفس الشيء كنشوف واش هاد العدد باقي قابل للقسمة على 3. نعم، غنقسمو على 3 غادي نلقى 85. كنعاود نتأكد واش 85 قابل للقسمة على 3؟ لا. إذا غادي ناخد العدد اللي من مورا 3 غير هو خصو يكون أولي. 4 ما يمكنش ناخد 4 حيت 4 ماشي عدد أولي، كناخد 5. إذا 85 نقسم على 5، إلا قسمت 85 على 5 غنلقى 17. 17 قابل للقسمة غير على 17، إذا كنلقى 1. إذا هذه الطريقة، المهم خصني نبقى ندير القسمة تلقى في الآخر 1. إذا شنو غنستنتج؟ غنستنتج أن 6120 شحال كتساوي ليا؟ شحال شنو هما الأعداد اللي عندي هنا؟ عندي جوج وعندي 3 و5 و17. كنكتبهم من هنا، كندير الجداء جوج 3 عندي 5 وعندي 17. ولكن تبع معايا جوج شحال مرة معودة عندي؟ 1 2 3 معودة 3 المرات. إذا كناخد جوج أس 3 هنا معودة عندي 2 فوا، إذا كندير إكسبوزون 2. وهنا عندي 5 مرة وحدة، 17 مرة وحدة. إذا هادي، إذا قمت هاد العدد هذا كتبتو على شكل جداء أعداد أولية. نفس الشيء غادي ندير بالنسبة للعدد الثاني، كنبدا ديما من العدد من الأصغر للأكبر. إذا نقسم، بما أن العدد قابل للقسمة على جوج نقسمو على جوج غادي نلقى 945. هذا غير قابل للقسمة على جوج، إذا غادي ناخد 3 غادي نلقى 315. 315 باقي قابل للقسمة على 3، غادي تعطيني 105. نفس الشيء غادي نقسم على 3 غتعطيني 35. بما أن هاد 35 غير قابل للقسمة على 3 غادي ناخد العدد اللي من مورا هو 5. 35 قابل للقسمة على 5 هي 7. 7 غادي نقسمو على 7 وغادي نلقاو 1. إذا غنقول أن 1890 كتساوي جوج مضروبة في 3 مضروبة في 5 مضروبة في 7. جوج مضروبة في 3 مضروبة في 5 مضروبة في 7. كنمشي نشوف الأعداد المعودة. هاد 3 معود عندي 3 المرات، إذا غنمشي ناخد 3 وغادي ندير أس 3. إذا هنا غادي نكون جاوبت على السؤال رقم 1. حولت هاد العددين إلى جداء ولا برودوي ديال دي نومبر برومي. بالنسبة لا كيسيون 2 مطلوب مني هو ديتيرميني البي جي سي دي ديال أ بي البي بي سي إم ديالو. قلنا بي جي سي دي هو بلي غرون كومان ديفيزور والقاسم المشترك الأكبر، والبي بي سي إم هو بلي بوتي كومان ملتيبل والمضاعف المشترك الأصغر. الطريقة كيفاش كنحددوها من هاد الأعداد. إذا بي جي سي دي نقدر نرمز ليها بهاد الكتابة أو بهادي، راه عندهم نفس
المعنى. إذا بغيت أنا بي جي سي دي ديال أ إي بي، عندي أ ها هو وعندي بي هو هذا. إذا شنو كناخد؟ كناخد الأعداد المشتركة، يعني اللي كاين هنا اللي كاين في العدد الأول والعدد الثاني. كنلاحظ أن 2 و3 و5 هما اللي مشتركين، غنكتبهم هنا. ها هي 2 فوا 3 فوا 5 هادو هما اللي مشتركين. بالنسبة للأس كناخد أصغر أس. إذا هاد 2 عندها هنا عندها أس 1 وهنا عندها 2 أس 3. إذا كناخد أصغر أس 2 أس 1، إذا هو 2. كنمشي دابا ل3، عندي 3 أس 2 وعندي 3 أس 3. كناخد الأصغر اللي هو 2. إذا غادي ناخد هنا نكتب 3 على بويسونس 2. بالنسبة ل 5 كان عندي هنا على بويسونس 1 ولا على بويسونس 1، إذا ما كاينش فرق. كنقوم بالحساب كتعطيني هي 90. دابا غادي ننتقلو للبي بي سي ام ديال أ إي بي. غادي ناخد الأعداد المشتركة 2 3 5. هاهي 2 3 5. شنو كنزيد عليهم؟ كنزيد عليهم غير المشتركة. عندي 7 كاينة في بي وعندي 17 كاينة في أ. 7 فوا 17. إذا هادي الطريقة. دابا غادي نرد البال الأس بالعكس ديال بي جي سي دي. هنا كناخد الأس الأكبر. إذا هاد العددين هادو كناخد الأس الأكبر. إذا غناخد 3. ها هي نفس الشيء هنا عندي 3 غناخد حتى هنايا. عندي 3 أس على بويسونس 2، عندي 3 على بويسونس 3. إذا غادي ناخد البويسونس البلو غون. عندي 5 عندي هنا على بويسونس 1 على بويسونس 1 ما عليناش. ها هي. وبالنسبة ل 7 ديال 7 راه مفيهمش الأس. إذا غادي نقوم بعملية الحساب هنا غنلقى هي 128,520. إذا 90 هو البي جي سي دي ديال أ إي بي، وهذا كيتعتبر هو القاسم المشترك الأكبر ما بين أ و بي هو 90. وبالنسبة للمضاعف المشترك الأصغر هو 128,520 بالنسبة لأ إي بي. بالنسبة على ثخوازيام كيسيون مطلوب مني ديتيرميني لو نومبر دو ديفيزور ديال النومبر أ والنومبر بي. خصني نحدد أ، خصني نحدد شحال عندو من القاسم، وبي كذلك. هادي كنديرو واحد الطريقة براتيك، خص تتبع معايا مزيان. بغيت ناخد دابا هاهي كنديرو ان أ يعني النومبر ديال لي ديفيزور ديال أ. كنمشي ناخد أ، ها هو أ عندي هو هذا. كنهضرو غير على البويسونس على الأس. كناخد بالترتيب. عندي العدد الأول شحال البويسونس ديالو هو 3. كنجي كنكتبها بحال هاد الشكل وكنزيد عليها 1. كناخد البويسونس الثاني اللي هو 2 وكنزيد عليها 1. كناخد البويسونس الثالث هنا راه بحال عندي 1 هنا كنزيد عليها 1. وكناخد العدد الأخير اللي هو 17 هنا راه بحال عندي بويسونس 1 كنزيد 1. هذه هي الطريقة اللي كنديرو وكنحسب. عندي 3 بلس 1 4 فوا 2 بويسونس 2 بلس 1 هي 3. لا عفوا هنا راه لا مولتيبليكاسيون. وعندي 1 بلس 1 هي 2 وهنا حتى هي 2. إذا كتعطيني هي 4 فوا 3 فوا 2 فوا 2 ونحسبها غتخرج ليا 48. إذا هذا العدد أ عنده 48 قاسم. هذه الطريقة عقلوا عليها. غنتقل بالنسبة للعدد بي نفس الشيء. كنمشي بالترتيب. أنا عندي 2 أنا عندي هذا العدد الأول هنا راه بحال قلنا لا بويسونس 1 ديما كنزيد 1. كنتقل للعدد الثاني عنده البويسونس 3 ونزيد عليه 1. العدد الثالث هنا راه بويسونس 1 ونزيد عليه 1. والعدد الأخير اللي هو 7 عنده البويسونس 1 ونزيد عليه 1. نفس الطريقة ونحسب. عندي 1 بلس 1 هي 2 فوا 3 بلس 1 4 فوا 1 بلس 1 هي 2 فوا 1 بلس 1 هي 2 ونحسب. هذا العدد غنلقى 32. إذا العدد بي عنده 32 قاسم. مزيان هاد العدد القواسم شنو كنعنيو بهم. غناخد واحد المثال بسيط. عندي 4 نقدر نكتب على شكل 1 فوا 4 أو بيان نكتب على شكل 2 فوا 2.
إذا لي ديفيزور ديال 4 اللي هما شنو هما لي ديفيزور ديال 4 القواسم ديال العدد 4 هو كاين 1 وكاينه 2 وكاينه 4. هادو هما القواسم هما كنعنيو بهم القواسم 1 2 معوده يعني ناخذ غير وحده و4. إذا إلا بغيت ندير لو النومبر ديال لي ديفيزور ديال 4 شحال عنده 1 2 3 عنده 3. إذا لو نومبر 4 عنده 3 ديال لي ديفيزور عنده 3 ديال القواسم. بالنسبة لا كيسيون 4 شنو المطلوب مني؟ بغيت نكالكولي هاد العدد هذا اللي هو 7 ديفيزي 7 بي. تبع معايا كيفاش نديرو الطريقة. عندي 7 هاهي ديما هنا راك كتعرف بلي عندك لو برودوي. عندي 7 فوا هاد هادي مغاديش ناخد هاد العدد هذا، غادي ناخدو على هاد الشكل، حيت إلا خديت 7 مضروبة في 6120 ماغاديش نستافد منها. غادي ناخد هاد الديكومبوزيسيون هادي هي غتعطيني هنا 2 على بويسونس 3 فوا 3 على بويسونس 2 فوا 5 فوا 17. نفس الشيء عندي هنا 17 فوا بي. بي غادي ناخد هادي هي 2 فوا 3 على بويسونس 3 فوا 5 فوا 7. إذا تبع معايا هنا غادي يكون عندي اختزال. نقدر نختزل هنا ديجا درتو هاد القواعد هادو. عندي الجداء كنقدر نختزل، عندي 17 نختزلها مع 17، عندي 5 نختزلها مع 5، 7 حتى هي نختزلها مع 7. إذا غنحسب هنا تبع معايا هنا عندي 2 على بويسونس 3. إذا عندي 2 معوده 3 مرات هنا، وهنا عندي غير مرة واحدة. إذا غادي نختزل حتى هاد 2 شحال تبقى عندي الفوق؟ غتبقى عندي 2 على بويسونس 2 تبقى عندي 2. بما أن عندي هنا عندي فيها 3 غنختزل وحدة غتبقى 2. متفقين؟ نفس الشيء هنا عندي 3 على بويسونس 2 عندي 3 على بويسونس 3 عندي 3 معوده 2 المرات وهنا معوده 3 المرات. إذا شحال تبقى عندي هنا؟ غتبقى عندي وحدة. المهم إلا مبانتش لكم هنايا غادي نعاودوها باش منحرقوش المراحل. نعاودها لكم هنا وغادي نلقاو نفس العدد. قلنا 2 على بويسونس 3 نقدر نكتبها بحال هكا 2 على بويسونس 3 يعني 2 فوا 2 فوا 2 3 فوا. مزيان. بالنسبة ل 3 وكاري هي 3 فوا 3. بالنسبة للمقام عندي 2 وعندي 3 أس 3 يعني 3 معوده 3 الخطرات. ودابا تبع معنا غير باش اللي ما فهمش منين جبنا هادي غتبان ليه هنا مزيان. قلنا غادي نختزل بواحد 2. شحال تبقى عندي هنا 2 في 2 شحال هي 2 في 2 هي 2 على بويسونس 2 يعني 2 على بويسونس 2. مزيان. دابا غنمشيو ل 3. عندي 3 غنختزلها مع هادي وحده نختزلها مع هادي. شحال تبقى عندي هنا؟ غتبقى عندي غير 3 وحده هاهي من فوق. يعني دابا كتبان ليا الرؤية غتكون واضحة. إذا 2 على بويسونس 2 هي 4 سور 3. إذا 7A سور 7B إيكال 4 سور 3. بالنسبة ل 5e question, montrer que le nombre, la racine carrée de A fois B sur 357 est un entier naturel. يعني غادي نحسب هاد العدد هذا وخصني نلقى في الآخر واحد العدد اللي خاصو يكون كينتمي لونسومبل ان. إذا غادي ناخد A فوا B. A هي هادي هي 2 على بويسونس 3 فوا 3 على بويسونس 2 فوا 5 فوا 17 فوا بي. بي هي هادي هي 2 فوا 3 على بويسونس 3 فوا 5 فوا 7. 357 غنفككها غتعطيني هي 3 فوا 7 فوا 17. هادي فككتها هي هادي. دابا تبع معايا المرحلة الثانية شنو غادي نديرو فيها. نكتبو بعدا ليغاليتي. غادي نقوم هنا بالاختزال. عندي هنا 17 معودة عندي 7 في 7. إذا أنا عندي 2 على بويسونس 3 على بويسونس 3 فوا 2 غتعطيني هي 2 على بويسونس 4. متفقين؟
هنا غير عندي واحد الاختزال، اختزال 3 غتبقى عندي هنا، غتبقى عندي 3 حيت هنا 3 لا بويسونس 2 هنا 3 غنختزل 3 غتبقى عندي 3 وحدة هنا. بحال قلت غادي نحيدو هادي كاع حيت غنختزلوها مع 3 متفقين. إذا تولي عندي هي 3 فوا 3 لا بويسونس 3 هي 3 لا بويسونس 4. كنديرو الجمع، هادو راه القواعد ديال القوة. كنديرو 1 زائد 3 هي 4 متفقين هنا. دابا غادي ننتقلو ل 5، عندي 5 فوا 5 هي 5 لا بويسونس 2. هنا تبقى عندي 1 حيت هنا ما اختزلنا به. غادي نقوم هنا تعطينا هي 2 لا بويسونس 4 فوا 3 لا بويسونس 4 فوا 5 لا بويسونس 2. غتبع معايا هنا شنو غادي نديرو هنا. تبع معايا الطريقة اللي غنديرو ليها. هنا عندي جوج لا بويسونس 4 نقدر نكتبها 2 لا بويسونس 2 لا بويسونس 2. هادي راه هي هادي. غنقول لكم علاش درنا هادي. نفس الشيء عندي 3 لا بويسونس 4 هي 3 لا بويسونس 2 2 لا بويسونس 2 فوا 5 لا بويسونس 2. هاد جوج هادي هاي عندي 2 هنا وهنا عندي 2 وهنا عندي 2. إذا هاد الكتابة هادي نقدر نكتبها بحال هاد الشكل. غنبقى نضرب غير الأساس. تعطيني 2 لا بويسونس 2 فوا 3 لا بويسونس 2 فوا 5. هادشي كامل غنديرو هاد أس جوج. هاهي. وكنعرف أن الجذر كيحيد ليا الأكاري. إذا غنختزل هاد الجذر مع هاد الأكاري تبقى عندي 2 لا بويسونس 2 فوا 3 لا بويسونس 2 فوا 5. هنا نقوم بالحساب. عندي هنا هي 4 فوا 9 فوا 5. الريزلطا فينال إلا حسبت هادي غادي نلقى 180. إذا هاد العدد راه أبارتيان à l'ensemble M. إذا est un entier naturel. كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هاد الساعة ديال هاد التمرين. إلى الحصة المقبلة.